السلام عليكم. عندنا كذلك محل واحد اخر هنايا في صفصفه. نبداو بالطائر الجميل هذا خوتي. شوفوا خوتي، سمحوا لنا، يعني هنا في صفصفه ما يحبوش يمدوا الاسعار، راكم تعرفوا حاجة، parce que يبيعوا الجملة ويبيعوا détail. لهذا يعني اللي يعجبوا اي طائر، الله يرضى عليكم خوتي، دوك تلقاو رقم الهاتف دائما في نهاية الفيديو واتصلوا خوتي، ما فيها والو. دوك الان تليفون يعني راهو رخيص خوتي، اتصل واستعلم، ما راك خاسر والو. عجبك ال prix تتقدم تشري، ما عجبك ال prix يعني كيما نقولوا حد ما قال خوتي. هذا ما كان، ما تحرجونيش في الاسواق، يعني ماشي مشكل، وكاين محلات اللي يعطوني les prix. وخوتي كاين انا كنت في الصفا la plupart كامل ما يحبوش يمدوا les prix لانهم يبيعوا جملة ويبيعوا détail، لهذا ما تحرجونيش خوتي. شوفوا هذا كذلك ما شاء الله، انواع الله يبارك خوتي. عندنا les inséparables خوتي هنايا، محبي طيور زينة les perruches خوتي، هادوما في ال Hugo Moreau، هادوما c'est la race les inséparables كذلك. شوفوا خوتي يعني بالجملة كاين دائما هنا. نقول لكم خوتي، نذكركم، حب جملة حبوا détail، قلت لكم لهذا ما يحبوش يمدوا les prix لان خوتي هنا يبيعوا جملة ويبيعوا détail. شوف ما شاء الله، قل لي برك هدايا واسمه هدايا ما عرفتوش هذا خونا. هذا كاكاريكي. الكاكاريكي، بارك الله فيك. هاوديك هاوديك شي الكاكاريكي، هاوديك هاوديك هذا كيف كيف هذاك هذايا روزيبا خاوتي، باش تعرفون الاسم تاعهم ما نعرفهم يعني ما شاء الله. نكمل لكم خوتي مع les inséparables. كاين les inséparables راهو ال solde اللي هنايا، راهو ال solde 600 كوبله 550. خوتي راهو عطاتني ال prix يعني ما شاء الله خوتي 600 550 الف الكوبله، يعني كي نقولوا 600,000 3000 دينار الواحد، 550 راح يطيح لكم 270 260. اذا هاو ال prix خوتي، يعني راهو ال solde l'inséparable. شوفوا هذا خوتي شحال شباب ما شاء الله، محبي طيور زينة هكذايا باش تعرفوا. شوفوا خوتي كاين عندي سلعه خوتي كذلك في ال anglais، هذوما في la race هكذايا. اليمام خوتي اللي يحب اليمام كذلك موجود. عندنا moineau Japon كذلك. اذا نروح لكم خوتي المقنين كذلك راه متواجد بزاف. عندنا لهنايا gorge rouge خوتي، هذاك اللي راهو هادوما خوتي. عندنا هدايا ال gambeson يعني طائر شباب، شوفوا كيفاش جاي. دوك نروحوا لل calopsitte. نبداو بال gabonais. هاوليك خوتي ال gabonais راهو كاين متواجد خوتي، شوفوا ما شاء الله. خوتي دائما كي يجي ناصر يهرجهم شوية ما شاء الله. كاين انواع ما عرفتهمش خاوتي، طيور كيما هادوما. bon هنايا شوية خاوتي كذلك هامليك هادوما ما شاء الله شابين بزاف. انواع الله يبارك خاوتي. في ال calopsitte محبي ال calopsitte هامليك. خوتي المحل هذا يعني زرناه déjà، عنده يجيب سلعه الله يبارك. اذا دوك نخلو لكم الرقم ديالو دائما خوتي، تتصلوا في صفصفه دائما. نعاود نذكركم entre عيننا جابر خادم خوتي. شوفوا هذوما شابين بزاف خوتي، محبي ذيك يعني السنجاب خوتي ما شاء الله. شوفوا croqueux rouge هذا يعيطولو، هذا واش يعيطولو؟ croqueux rouge. croqueux rouge ال mâle يطلع la couleur ما شاء الله. les perroquets درناهم كامل. هذا يهضر، هذا ما شفتوش هذا يا خوتي، سمحوا لي، هذا يتكلم الله يبارك. السلام عليكم. Chanteur d'Afrique خاطر. Chanteur d'Afrique، هاي والله chanteur d'Afrique. خوتي راهم باقيين هذوما، الله يبارك. ما شاء الله. خوتي هذا راه يقول الاخ يعني يتكلم، هذا يهضر عادي، راه يبان تشوفوا tranquille، ما هذا ماشي مهورس كامل. خوتي يعني نكمل لكم مع السنجاب، انا نحب السنجاب ما شاء الله. نقدروا نجبدوا خونا ولا normal عادي؟ خوتي خوكم ناصر حبيتو شي شوية هكذايا دوك ما شاء الله. اصلا نجبد لكم واحد راح نديروه صورة اليوم. خوتي شوفوا هاوليك سنجاب، سنجاب شباب. خوتي مانيش حاب نتلقوا يهرب لي ولكن هكذا باش تكون لا لا هاوليك خوتي نعاود نتلقوه. اذا خوتي السنجاب مليح يتربى في الدار، حاجة شابه وحاجه tranquille. هاوليك هكذايا شوفوا خوتي الله يبارك ما شاء الله. هنا دوك هنايا كوبلات يا اخي سيدي، mâle femelle مخلطين، mâle femelle يا اخي الله يبارك. خوتي هادو cochon d'Inde ياك، cochon d'Inde كاين بزاف يحبوهم خوتي. نعم شفتها ما عرفتش وين راهي، يقول لي هذه يمام وشنو؟ صح خوتي. Bon الطائر هذا اللي ما عرفتوش c'est اليمام الاسترالي يعني الله يبارك. خوتي يعني انواع سلعه الله يبارك. ثم خونا هذا يجيب بزاف سلعه، شفنا عنده ال perroquet الابيض المرة اللي فاتت. اذا محبي طيور زينة تقدروا تجوا عند خونا لهنايا، عنده سلعه الله يبارك. هكذا يا ما شاء الله. وهذا قلت لكم خوتي هذا يتكلم يعني، هذا شحال يكون في عمره خونا؟ 4 سنين. 4 سنين، والهضره يهضر عادي يعني، يهضر مليح خوتي يعني هكذا. خوتي سمحوا لنا بالنسبة للاسعار يعني قلت لكم دوك نعطيكم الرقم تاعو، اتصلوا خوتي ماشي حاجة يعني حاجة خفيفة برك. الو خويا وساموك في هذا وساموك في هذا وخلاص. خويا العزيز برك باش نخليك قول لي الرقم تاعك الله يرضى عليك. معليش خوتي هاوليك الرقم الهاتف خونا نبيل، يعني الحمد لله انسان ما شاء الله كذلك ويجيب سلعه الله يبارك. هاوليك ال numéro خوتي هكذا باش تقدروا تتصلوا به عادي. ونزيد نقول لكم 05 54 09 03 34 هكذا خوتي les intéressés يتصل. نقول لكم السلام عليكم، نزيدوا نشوفكم كذلك في فيديو اخر. سلام.